السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. الكور ديالنا اليوم غيكون ان كور دو فرونسي، داكوغ؟ دونك درس في اللغة الفرنسية. هذا الدرس طلبوه مني طبعا يعني بزاف ديال التلاميذ والتلميذات، دونك كيف كالعادة عجلت وقيتو. الدرس هو لو بلوريال دي نون كومبوزي. قبل ما ندوز الدرس نفصلو ونشرحو نفصلوه ونبسطوه ونشرحوه ونفهموه ان شاء الله. غادي نبغي نشكركم على التفاعل ديالكم. طبعا ما يمكنش يدوز شي فيديو ما نشكركمش فيه، وشكرا للتعاليق ديالكم الزوينه والتفاعل ديالكم مع القناه. صراحه مؤخرا ولاو كيجوني بزاف ديال التعليقات فيهم واحد السؤال. السؤال ديال استاذه من مورا الموحد شنو غادي تبقاي ديري معنا، او لا استاذه مورا الموحد واش غادي تخدمي معنا الدروس ديال السبعه. غنبغي نفرحكم ونطمنكم ونقول لكم انني انا غنبقى معاكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله توصلوا للبكالوريا. دونك وي العام الجاي ان شاء الله لا يقدرني انني نواصل معكم المسار ديالكم الدراسي الاعدادي. ان شاء الله غيكون في القناه دروس ديال مستوى اولى اعدادي، ثاني اعدادي وثالث اعدادي، يعني السابعه والثامنه والتاسعه. كنتمنى من الله يقدرني ويكون عندي الوقت للقناه. كيف ما كتعرفوا انا هاد العام يلاه بديت القناه، يلاه فتحت القناه ديالي، وكنت صراحه مخصصه غير الابتدائي، ولكن بما انني ولفتكم، يعني دابا انا كنهضر مع اصحاب السادس، ولفتكم صراحه وعرفتكم زعما والفت بكم، فان شاء الله ما غاديش نخليكم. السبعه غادي نكون معاكم، غادي نخدموا كل شيء، غادي نوريكم كل شيء، نفهمكم كل شيء، نعرفكم على كل شيء. بالنسبه نهضر على حاجه اخرى اللي كيف ما قلتوا لي سولتوني على مور الموحد. صراحه كيبقى الاختيار لكم شنو تبغيو نخدم معاكم في العطله. واش كاين منكم اللي مثلا العطله كيخليها غير السفر والراحه والمتعه واللعب، او لا كاين اللي كيبغي هكا النقص اللي كيكون عنده في شي مواد كيبغي يريكوبيري في العطله. ف صراحه كنت عواله انني نرتاح شهر 7 و8، ولكن مهم اللي بغيتوها غادي نديروها. الا بغيتو دي كور في الفرنسي، الا بغيتو دي كور في الانجليش، يعني في الانجليزيه نخدم معكم الفرنسيه الانجليزيه، نقدروا نخدموا الرياضيات، نقدروا نخدموا حتى الدروس ديال السابعه، علاش لا؟ فانا كنت ناويه كيف ما قلت لكم السبعه ناخذ بوست 8 ان شاء الله، كنت غادي نبدا لكم دروس السبعه، ولكن المهم اللي طلبتوها غادي تكون. الا ما طلبتوش مني كلشي راه غادي طبعا ما غاديش نكون. طلبتوا مني نخدم معكم شي حاجه، عطوني افكار هكا في العطله شنو يمكننا نخدموا، شنو تبغيو تخدموا، شنو تبغيوني نخدم معكم. استشروا مع الاباء والامهات ديالكم وانا تحت طلبكم في اي نهار. صراحه هاد اللي بغيتكم تعرفوا ان هاد الفتره راه ماشي صعيبه غير عليكم، صراحه راه صعيبه حتى عليا. تقريبا كندير حتى 2 فيديوهات 3 في النهار. كذلك البريباراسيون ديالهم تنبقى نخدمهم بالليل، كنسهر عليهم. دونك اللي كيسهر بالليل يعرف انني حتى انا سهرانه معكم، اللي كيفيق بكري يعرف حتى انا تنفيق بكري. يعني هذا المجهود راه ماشي نتوما بوحدكم اللي كديروه، حنا كاملين كنديروا، سواء الاساتذه والمعلمين المعلمات التلاميذ، كذلك اللي كيشتغل في مجال الدعم المدرسي. ما نطولش عليكم ندوزو الكور. اذا الدرس ديالنا اليوم هو لو بلوريال دي نون كومبوزي. نعرفوا بعدا شنو هو البلوريال وشنو هما لي نون كومبوزي. لو بلوريال هو الجمع، صافي الجمع. دونك لو بلوريال هو الجمع. نمشيو لي نون كومبوزي. لي نون كومبوزي باللغه العربيه هي الاسماء المركبه. اش كتعني الاسماء المركبه؟ كيكونوا 2 ديال الكلمات اولا 3 ديال الكلمات. دونك لي نون كومبوزي لكم هي الكلمات المركبة التي تتكون من اسمين أو 3 أسماء. اللي بغيتكم تعرفوا ماركور اللي بغيتكم تعرفوا على هاد لي نون كومبوزي هي فيها 3 ديال الانواع. هاد لي نون فيهم 3 ديال الانواع غادي نتعرفوا عليهم دابا. كاينين
دي نون كومبوزي اللي بيناتهم بريبوزيسيون. دونك كاينين بيناتهم بريبوزيسيون. اش كتعني بريبوزيسيون؟ هي اداه ربط اولا ادوات الربط. مثلا المثال ديال بوم دو تير. بوم دو تير هي البطاطس باللغه العربيه. اذا بوم دو تير. فهاد الجمله فهي ان نون كومبوزي، هو اسم مركب كيتكون من ثلاثه اولا جوج ديال الاسماء و بريبوزيسيون يعني اداه ربط. النوع الثاني كاين مثلا اون لاف فيسي. اون لاف فيسي يعني باش داك الماكينه اللي كنغسلوا بها المواعن، يعني اللي كنغسلوا بها الاواني. الا لاحظتوا شنو النوع ديالها هنا كاينه فيها تري دونيون. لاحظوا معايا هذه كتسمى تري دونيون. المثال الثالث هي اللي كتكون فيها بريفيكس. بريفيكس مثلا اكسترا. كنلقاو كلمه مثلا اكسترا اوردينير. اكسترا اوردينير اولا اكسترا تيرست. اكسترا تيرست. دونك لاحظوا معايا هنا كلمه كتبان لكم هي كلمه واحده ولكن لا، سي ان نون كومبوزي. بوركوا؟ parce qu'il contient un préfixe يعني فيه préfixe. داكوغ. دونك كنتمنى تكونوا تعرفتوا على الانواع ديال لي نون كومبوزي. ما يبقاوش يخلعوكم. كاينين النوع اللي فيه البريبوزيسيون هي هاد دو بزاف ياك. كاينه اللي فيها تيغي. هاد تيغي كتسمى تري دونيون. وكاين اللي مثلا فيها لي بريفيكس في الاول هي اكسترا الترا. داكوغ. دونك ندوسو دابا البلوريال ديالهم. كيفاش هاد لي نون كومبوزي هاد الاسماء المركبه كيفاش كنحولوها للجمع. حنا كنعرفوا ان كلمه مفرده اللي كتكون وحده في البلوريال يعني في الجمع كنزيدو يا اما اس يا اما اكس ياك. ف لي نون كومبوزي عندهم قاعده خاصه بهم. لاحظوا معايا غادي نعطيكم الاختصار ديال هاد الدرس كامل. الا عرفتيها صافي راك فهمتي الدرس كامل. شكون هما اللي كنديروا له البلوريال؟ شكون هو اللي كيتاكوردا؟ الا عرفتوا شنو هو لو فيرب اكوردي هو اكوردي. اكوردي مشات لي. اكوردي هو مثلا الا كان اسم مؤنث كنديروا في المؤنث. الا كان ما عرفتش اكوردي يا عباد الله مشات لي نساو ياك. لاحظوا معايا شنو كنت نقول لكم. المعلومه المهمه هي لي نون. انا قلت الله اكبر. لي نون اي لي زادجيكتيف بوحديتهم اللي كيتاكورداو. شنو هي اكورداو يا ربي؟ اكوردي. شوفوا لاكورد غنشرحها لكم بمثال. مشات ليا صراحه. شوفوا مثلا كنقولوا غارسون مثلا بون ياك وفي بون ياك. شي هاد بون هذا هو لاكورد. يعني علاش؟ حيت هنايا عندي غارسون عندي ماسكولين عندي ولد وهنايا في فيمينان بون اي بون. هذا هو لاكورد. دونك حنايا فوقاش كنأكورديو لو نون او بلوريال يعني فوقاش كنزيدو اس اولا اكس في لي نون وفي لي زادجيكتيف صافي. دونك البلوريال كنديروه يا اما في لي نون يعني الاسماء اسم كلمات عاديين اولا في لي زادجيكتيف. شنو هما لي زادجيكتيف؟ اللي ما تعرفش زادجيكتيف عندكم في الموحد رجعوا للدرس ديال لي زادجيكتيف كنشرحوه بالتفاصيل ورجعوا كذلك لاكورد ديال لادجيكتيف. راه لاكورد انا ديجا شارحها مشى ليا دابا. دونك لاكورد هو النعت فهمنا. اذا جوج اللي كيدار لهم يا اما الاس يا اما الاكس يا الاسماء و لي زادجيكتيف. غادي نشوفوا بزاف ديال الحالات. دابا حنايا هاد القاعده واخا عارفينها ما كافياش. مثلا الا كان في لو نون كومبوزي عندي مثلا اسم و ادجيكتيف ما نعرفش شنو اللي غندير له اس وشنو اللي ما غنديرلوش اس. الا بغيتو تعرفوا بقاو معايا. خدوا معايا لو بروميير كا. الحاله الاولى ملي كيكون عندنا داك لو نون كومبوزي يعني الاسم المركب
واحد البنيته طلبت علقت وطلبت مني انني نبقى نحيد شويه باش تبان لها الكتابه. دونك هنا يعني انا واقفه في الفراغ، يعني كلشي غيكون باين، تقدر تسكريني اولا تعمل بوز وتكتب هادشي اللي عطيتك. هذه هي القاعده بالامثله، طبعا انا نشرحها. قلت لكم البروميير كا هي داك لو نون كومبوزي، يعني الاسم المركب الا جاني اسم فملي كيكون عندي نون بلس نون، شنو القاعده كتقول؟ لي دو نون ساكورد. هذوك الكلمات بجوجهم كنديروا لهم الاس. بحالاش مثلا دي شو فلور، دونك دي شو درنا لا اكس بور لو بلوريال، فلور كذلك اس. داكور، دونك هنا عندي ان نون كومبوزي، درنا الاس في البروميير نون ودرنا الاس الاكس باردون في البروميير نون والاس في الدوزيام نون. بوركوا؟ حيت هما بجوجهم سو سون دي نون. داكور، عندي واحد لوكا واحده اخرى هي ملي كيكون ما بين داك جوج ديال لي نون كتكون بريبوزيسيون. مثلا دي كروك اون جامب. نورمالمون نون اي نون خصو يكون بجوج اس. لا، ملي كتكون عندي البريبوزيسيون، هذه هي البريبوزيسيون. ياك ملي كتكون عندي البريبوزيسيون لو بروميير نون بوحدو كيساكورد، يعني الكلمه الاولى بوحديتها اللي كندير لها اس. الا لاحظتوا دوزيام نون واخا هو راه نون ما غاديش ندير له الاس ديال البلوريال. علاش؟ حيت عندي هنا بريبوزيسيون. نتوما حفظوا غير لي كا، حفظوا غير الحالات. ندوزو لحاله واحده اخرى. عندي لاحظوا معايا عندي هنا ادجيكتيف بلس ادجيكتيف، يعني ملي كيتجمع نعت مع نعت في لو نون كومبوزي القاعده كتقول انهم بجوجهم كيتاكورداو. دونك لي دو ساكورد. نعطيو مثال دي سور مويي. دونك هادو بجوج نعت يعني كلمات عباره عن نعوت. اذا بجوجهم في البلوريال كنزيدو لهم لو اس او لا لو اكس على حسب الكلمه واش البلوريال ديالها كنزيدو لو اس او لا اكس. نمشيو لكا واحد اخر. دابا هنا الا كان هذاك لو نون كومبوزي الا كان نون ادجيكتيف او لا ادجيكتيف او اي نون، دونك شنو كنديرو؟ القاعده كتقول كذلك بجوجهم كيتاكورداو. لي دو ساكورد. نعطيو مثال دي كوفر فور. دونك هاد دي كوفر سي ان نون و فور سي ان ادجيكتيف، هذا راه نعت. دونك في لو نون كومبوزي الا كان البروميير نون ايت ان نون والدوزيام نون ايت ان ادجيكتيف فبجوجهم كيتاكورداو. تفهمنا؟ دوزيام اكزومبل دي بلات بوند. دونك بلات سي ان ادجيكتيف و بوند سي ان نون. اذا بجوجهم كيتاكورداو. نمشيو دي بو فخير. بو ادجيكتيف، فخير نون. دونك تفهمنا؟ الا عندي نون ادجيكتيف او لا ادجيكتيف نون، دونك بجوجهم كيتاكورداو. دونك لاحظوا معايا لي دو ديرنيي كا، يعني جوج الحالات الاخرين. مثلا الا عندي فيرب بلس ادفيرب، دونك هذاك لو نون كومبوزي كتلقى الكلمه الاولى ايت ان فيرب والكلمه الثانيه ايت ان ادفيرب. دونك هنا القاعده كتقول اوكان ناكور، يعني ما كيتاكورداوش بجوجهم. لاحظوا معايا مثلا دي باس partout le verbe passer. donc عندي هنا verbe d'accord، عندي هنا verbe و partout راه adverbe. donc لاحظوا معايا واخا عندي دي c'est un nom، هذا c'est un nom en pluriel donc هو في الجمع ولكن ما كنزيدوش الاس. نشوفوا ديرنيي كا verbe plus verbe. الا كان داك لو نون كومبوزي يعني الاسم المركب عباره عن فعل، القاعده كتقول كذلك اوكان ناكور، ما كيتاكورداوش واخا يكون اون بلوريال ما كنزيدوش الاس وما كنزيدوش الاكس. ناخذ امثله دي سافوار فيفر. لو فيرب سافوار اي لو فيرب فيفر. لو فيرب جامي د لا في ما كنزيدو لو اس واخا كيكون هادي دي. علاش؟ حيت سي ان نون هذا اون بلوريال. كذلك دي فا اي فيان. فا اي فيان، ليسي باسي، كاملين دي فيرب ما كنزيدولهمش الاس او بلوريال. ندوزو باش نشوفوا واش فهمتوا او لا ما فهمتوش. نعطيكم واحد 3 ديال الامثله غير مع راسكم، قولوا لي واش شنو اللي غيدار اس وشنو اللي غيدار لهم اكس وشنو اللي ما غيدار لهم حتى شي حاجه. باقي دونك لاحظوا معايا هاد لي 4 اكزامبل
فوالا. دونك ديروا محاوله وشوفوا شنو غنزيدوا له الاس الاكس اولا ما غنزيدوا حتى شي حاجه. شوفوا بروميير نو تعلموا كيفاش تعاملوا مع الكلمه. دونك عندي دي زارك اون سيال، دونك طبعا دي pour le pluriel arc-en-ciel عندي non préposition non. arc est un nom en préposition أداة ربط. والسيال لو سيال هو السحاب كذلك سي ان نو. دونك في هذا الكا شنو قلنا؟ نو بلس بريبوزيسيون بلس نو، لو نو الاول بوحديتو اللي كيتاكوردا. دونك ارك غنزيد له اس. شوفوا دوزيام نو دي شيف جاوب عليها دي شيف دوفغ. دونك عندي نو دو هي بريبوزيسيون كذلك أداة ربط، و اوفغ كذلك نو. دونك هنا شنو اللي غيتاكوردا؟ لو نو الاول غنزيد اس. نشوفوا المثال الثالث دي غي دو شوسي. لاحظوا معايا غي كذلك نو دو بريبوزيسيون و شوسي كذلك نو. دونك القاعده كتقول ان الكلمه الاولى هي كتاكوردا، مي هاد الجمله فهي اكسبسيون. اش كتعني اكسبسيون؟ هو استثناء. اكسبسيون استثناء. فهاد الجمله ما كنزيدوش الاس. بوركوا؟ حيت عندي الكلمه الاولى فيها زد. الكلمه اللي كتكون فيها زد ما كيمكنش نديرو لا اس. مثلا لو ني، لو ني ما يمكنش نزيد لي ني، لي ني ما نزيدش اس. لو غي ما غاديش نزيد لو اس، يعني الكلمات اللي فيهم زد ما كنزيدوش الار. لاحظوا معايا تيت ا تيت، تيت ا تيت الراس في الراس. في البلوريال عندي هنايا نو ياك نو، وهذه بريبوزيسيون وهذه نو. دونك هو نورمالمون البروميير نو هو اللي خاصو تاكوردا. نو علاش؟ مثلا الا درت لها البلوريال ديالها ما كنزيدلاش اس. علاش؟ حيت مثلا الراس في الراس الا بغيت نديرها بلوريال ماشي هما الريوسه في الراس، ما كايناش، اولا الريوسه في الريوسه هي اصلا ما كايناش. تيت ا تيت ما كنزيدوش الاس لا في التات الاولى لا في التات الثانيه. داكوغ. دونك كنتمنى يكون داز هذا الفيديو ممتع، حيت الدرس ممتع جدا جدا جدا، غتفهموني. فنتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم على خير.